يقول الطير له في داخل القلب ميلاج، ولجله نغامر بالمساري ونجهم. لو كان نظراته به افراج واحراج، مكثر عذاريبه وانا فيه مغرم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، احبتي ومتابعي قناة الصيد والمقناص اينما كنتم، حياكم الله جميعا. طبتم وطاب يومكم بكل خير. على خيرة الله نبدأ، وقبل أن نبدأ أتمنى منكم زيارة القناة والاشتراك وتفعيل زر الجرس، فضلا وليس أمرا. أتمنى منكم أن يصل هذا الفيديو إلى 1000 لايك دعما لنا لكي نستمر معكم بكل جديد. حياكم الله. هناك عدة أسماء ومصطلحات متداولة بين الصقارين، كأن يقال قرناس أو منكب أو الفرسة أو المدهنة أو السابعة أو التبن أو الشليل أو القواطي أو المقيض أو الفك أو المخلاه أو التلاب إلى آخره. سوف نذكر جميع هذه المصطلحات المهمة لكل صقار. موضوعنا اليوم موضوع شيق كما ذكرت لكم أحبتي وأخوتي. هناك عدة أسماء ومصطلحات متداولة بين الصقارين، وهي عبارة عن تسميات لأشياء أو أفعال أو معدات. سنبدأ على بركة الله. حياكم الله. أولا، قرناس أو جرناس تطلق على الطير اللي تجاوز عمره سنة فأكثر. الطير بعد السنة وفوق سمى جرناس. العاتق تطلق على رقبة الطير، وهي من الصفات المحببة لدى الصقار. الصقار لما يكون عنده طير عاتقه طويل فهاي صفة محببة. المنكب، مناكب تطلق على نهاية آخر عظم من كتف الطير، وهي من صفات الطير السبوق إذا كانت بارزة للأعلى. الفرسة أو الحوصلة تطلق على الكيس الجلدي والواقع أمام الرقبة، وهي التي تحفظ اللحم الذي يأكلها الطير، وتسمى الفرسة. خامسا، المدهنة تطلق على قطعة من الشحم موجودة فوق ذنب الطير مباشرة، وهي التي يستخدمها الطير في تصفيف ريشه وتقويته. سادسا، السابعة تطلق على الجزء الأعلى من ظهر الطير، وتأتي مباشرة بين الجناحين وتسمى سابعة الطير. سابعا، التبن تطلق على الريش الصغير الواقع على صدر الطير وظهره. ثامنا، الشليل أو الشلايل أو الشليل تطلق على الريش الواقع على أرجل الطير من الأسفل، وهي من الصفات التي يتميز بها الحرار عن الشواهين، الشاهين البحري أو الجبلي. تاسعا، القواطي ريش الصعود تطلق على الريش الواقع تحت أبط الطير، وهذا الريش يساعد الطير في الارتفاع إلى الأعلى. عاشرا، المقيض أو الربط أو الرسق تطلق على مرحلة التي يتم فيها ربط الطيور في الصيف ووضعها في حجرة ملائمة لكي تبدل ريشها القديم بالريش الجديد. 11، الفك أو الإطلاق تطلق على نوع من المقيض، ولكن يطلق الطير في قفص كبير ولا يربط، بعكس الطريقة الأولى وهي الربط في الحجرة كنظام الهاك. 12، المخلاه أو التلقيف أو الرداف يطلق هذا المصطلح في حالة الهدد، عندما تهد طير وراء طير آخر لم يستطيع اللحاق بالطريدة، فتقوم بهد طيرك عليها. 13، المخلاه تطلق على قطعة كبيرة من القماش على شكل خرج لكي توضع فيها كل لوازم الصقار من ملواح ووكر وبرقع ومناقل. 14، البتال أو التلاب
تطلق على الطير اللي يحاول إبعاد الصيدة عن الصقار، بحيث يقوم بطردها إلى مسافات بعيدة تبعد كثيرا عن الصقار، ويبعد الصيدة إلى مسافات بعيدة. 15 اللحاق. يطلق هذا المصطلح على الطير اللي ليس به سرعة كبيرة لكنه يملك نفس طويل في الطرد، ويسمى لحاق لأنه يلحق متأخر ثم يصيد. 16 الطلع أو طلاع. تطلق على الطير اللي توجد به صفة الطلع، وهي رؤية الحبارة من مسافات بعيدة. 17 منقل أو منقول. تطلق على الطير اللي تغيرت أطباعه للأسوأ بسبب سوء فعل الصقار أو لموقف معين حدث للطير وأخافه. 18 ملواح أو تلواح أو الشلو. تطلق على جناح الحبارة، والمستخدم في تدريب الطيور، والمسمى بالدعو لغرض تعليم وتعود الطير على الحبارة. 19 الدس. تطلق على القفاز الجلدي الخشن، والذي يستخدم في نقل الطير وتعليفه، وفائدته تجنب مخالب الطير الحادة. 20 الدوار أو المجوال. تطلق على القطعة الحديدية والواقعة في وسط مرسل الطير، والمرسل هو الخيط المتين والمربوط بسبوك. 21 التبلاقة. التبلاقة تطلق على قطعة جلدية صغيرة مع مرسل صغير لكي توضع حول عمود الوكر لغرض عدم التفاف الحبل على الطير. 22 الصفرة. تطلق على القطعة النحاسية الصغيرة والمستخدمة لتركيب جهاز التتبع، وتركب على ريشة العمود في وسط الذناب. 23 الشبكة. تطلق على أداة مصنوعة من السيم والخيوط، وتوضع على ظهر الحمامة بغرض الإمساك بالصقور. 24 العلومة. يطلق هذا المصطلح أثناء شرائك أو صيدك لطريدة، ثم تخرجها حية لكي تعلم وتدرب عليها طير آخر، فتسميه علومة. 25 الخرب. تطلق على ذكر الحبارة المسن أي الكبير في العمر. 26 الحفانة أو الدجاجة. تطلق على أنثى الحبارة. 27 العرف. تطلق هذه الكلمة على الريش الواقع على حول رقبة الخرب، والعرف يقص ويوضع في السيارة كزينة للتفاخر. 28 القلاع أو القرحة. تطلق على مرض يصيب الطير، وهو عبارة عن حبة سامة وكريهة الرائحة تصيب الطير في فمه وفرسته. 29 الرداد. تطلق على مرض قاتل يصيب الطيور عامة، وعلاجه صعب جدا لكن ليس مستحيل إذا وجد علاجا سريعا وجيدا. وفي أيامنا هذا وجد جميع العلاج لدى الطيور والمراكز الطبية والصحية لدى الطيور. السمور السدة. تطلق على مرض يصيب أسفل كف رجل الطير، وهي مشابهة للقرقرينة، كفاكم الله شرها. الحفاة. تطلق على ظاهرة بداية مرض السمور، وهي تعتبر البداية، وعلاجها سهل بشرط أن تعالج بعناية واهتمام. كثيرا من المصطلحات لا زالت موجودة، لكن لن نطيل عليكم في هذا الفيديو. إلى فيديو آخر سوف نذكر لكم أيضا عدة مصطلحات. أحبتي وأخوتي، حياكم الله جميعا. أتمنى منكم ألا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس لكي نستمر معكم بكل جديد. حياكم الله.